الأعمار بيد الله وكلنا بنعرف ذلك. لو افترضنا أنت عشت 60 عاما، 60 عام، أنت يوميا بتحتاج 8 ساعات نوم. من 60 سنة أنت بتكون هون نمت 20 سنة يا صديقي، 20 سنة. وعندك عمل يوميا 8 ساعات، كمان هاي 20 صاروا 40، وطفولتك 15 سنة صاروا 55. طيب لو مكثت على مائدة الطعام بوجبتين يوميا نصف ساعة، أنت هون استغرقت 3 سنوات. مجموع النوم والعمل والطفولة والأكل من عمرك 58 سنة. أكيد رح تنصدم، أكيد رح تنصدم، بعرف رح تنصدم. 58 سنة من أصل 60 سنة، الباقي كم؟ عامين. يا ترى كم ساعة استغرقت للعبادة؟ أسألك بالله، ماذا سوف تقول لله سبحانه وتعالى يوم الحساب وفي عمرك فيما أفنيته؟ كلام سليم 100%. تعال خلينا أعطيك طريقة بس تكسب الأجر بيها. المصحف الكريم، القرآن الكريم لا يتعدى 600 صفحة أو 604 صفحات بالشكل الدقيق. إذا لم تصدق انظر في المصحف وارجع بسرعة. المصحف 600 صفحة على 30 كم تساوي؟ لا تعذب نفسك، أنا بعطيك الحساب، عملية حسابية بسيطة جدا. 600 على 30 تساوي 20 صفحة. 20 صفحة يا صديقي. طيب أنت بدك تقرأ 20 صفحة يوميا، راح تحسها ثقيلة. ليش ثقيلة؟ لحظة شوي، بعطيك طريقة كمان لقراءتها. إحنا عندنا كل يوم كم؟ 5 صلوات. 5 صلوات إحنا عندنا يوميا بتصليهن. 5 صلوات، 20 على 5 4 صفحات. 4 صفحات تقرأهن بعد كل صلاة، والله إنه ما في أسهل منهن، ولا يتعدن ال5 دقائق. ل4 صفحات ما بتعدن ال5 دقائق قراءتهن. بعد كل صلاة اقرأ 4 صفحات، فبالنهاية أنت ستقرأ 20 صفحة يوميا، يعني جزء. يعني بالشهر ستقرأ القرآن الكريم كاملا وأنت مرتاح. والله وأنت مرتاح. لحظة، ما خلصنا، رسالة ما انتهت بعد، ليش مستعجل؟ كمل للنهاية، وما بقي لنا كثير إن شاء الله. هاي الخاتمة. تخيل يا صديقي إنك أرسلت هذا الفيديو وذكرت بهذا الكلام أصدقائك وأخوانك وكل حدا بتعرفه، وراحوا ختموا القرآن بسببك. انت بتعرف شو قدر الثواب اللي راح تحصل عليه؟ يا الله يا الله، قيل كم ستحصل من الأجر. والله سيكتب لك أجره، والله سيكتب لك أجره. لا تجعل هذا الفيديو متوقفا عندك، وقل دائما اللهم ارزقنا تلاوة القرآن الكريم آناء الليل وأطراف النهار، وقل دائما اللهم علق قلوبنا بالقرآن. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. لا تنسى الدال على الخير كفاعله. الله يحفظك.